السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا غايه. انا ça va الحمد لله يا ربي. Donc كيما العادة اليوم جيت نشارك معكم deux recettes. Alors الوصفة الاولى واللي هي les barquettes salées، بالنسبة الوصفة الثانية عفوا واللي هما les tartelettes sucrées. Alors كيما على بالكم انا درت هاد les tartes هادو، les mini tartes درتهم لرمضان. كيما على بالكم رمضان على الابواب، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. Alors وجدتهم خليتهم de côté، يعني بلا ما تكوموندو ولا ديروهم في الدار وحدكم وتلموهم، وكي تبغوا يعني تعمروا ديروا يعني la farce تاعكم ما عليكم غير تجبدوا وتعمروا. هذا ما كان يجوا بزاف شابين مقرمشين، وكما راكم تشوفوا من بعد غادي تعرفوا علاش يعني les tartelettes sucrées علاش راهم حمرين، وبالنسبة les barquettes علاش راهم بويضين، يعني ماهمش طيبين بزاف، طيبين يعني نص طيب. Voilà، donc نبدو مع les tartelettes sucrées. Alors هنايا عندي 125 غرام زبده، عندي حبه بيض، وعندي نص كاس سكر عادي، وعندي نصف ملعقة صغيرة خميره الحلويات. Alors الحاجة الاولى bien sûr درت le four تاعي يحمى لي très très bien. بديت نخلط هنايا في la pâte، donc درت الدهان، درت السكر، ودرت البيض تاعي، بديت نخلط بال fouet. بعد ما خلطت les ingrédients تاعي وحسيت بلي هذاك السكر داب لي كيما راكم تشوفوا، alors قعدت ندير في الفرينة، درت نصف ملعقة صغيرة تاع خميره الحلويات، ودرت يعني la vanille ملعقة يعني صغيرة ونصف، وما تنسوش ديروا قرصة ملح. Voilà كيما راكم تشوفوا قعدت ندير في الفرينة ونخلط حتى يعني نتحصل على عجينه متماسكة. العجينة اللي تحصلوا عليها ماشي ناشفة بزاف وماشي طرية اللي يعني تلصق لنا في اليدين، non، يعني نديروها معتدلة، يعني تكون طرية بصح ما تلصقناش في اليدين. Voilà كيما راكم تشوفوا لميتها، درتها في ال papier film تاعي كيما راكم تشوفوا، وخليتها تريح في الفريجيدير مده 30 دقيقة. كيما راكم تشوفوا بعد ما فاتت 30 دقيقة خرجت la pâte تاعي، وهنايا جبت les moules اللي غادي ندير فيهم هاد les tartelettes. كيما راكم تشوفوا هاد les moules درت فيهم les tartelettes، و les moules الاخرين اللي درت فيهم les barquettes. Voilà، alors دهنت les moules تاعي بشوية دهان وشوية فرينه، وقعدت ندير يعني كيما هكا في la pâte تاعي. هذا ما كان، essayez باش ديروهم يعني رقاق، يعني ما تغلظوهمش. Voilà، وتقبوهم bien sûr. Alors طيبتهم يعني من تحت، ودرت le plat تاعي كاع تحت، ونقصت لهم الغاز، خليتهم يطيبوا على نار هادئة. Alors كي تقبتهم وكملت يعني دخلتهم يطيبوا في نص الطياب تاعهم طلوا عليهم est-ce que انتفخوا لكم. اذا انتفخوا لكم يعني essayez باش تعاودوا تقبوهم وتخلوهم يكملوا طيابهم. هذا ما كان. نروح الوصفة الثانية واللي هي les barquettes salées. Donc هنايا عندي 125 غرام زبدة كما راكم تشوفوا، عندي 250 غرام فرينه واللي هي 10 ملاعق كبار ونصف تاع الفرينة. Voilà، donc عندي 250 غرام فرينه كما راكم تشوفوا، وعندي شوية ملح. هذا ما كان. Donc ونلمها بالحليب، وعندي حبه بيضاء عفوا، ونلمها بالحليب هاد العجينة. Donc قعدت نخلط الدهان تاعي والفرينه وهذاك البيض، خلطهم très très bien. من بعد قعدت نلم العجينة تاعي بالحليب. هذه هي يعني نفس الطريقة تاع la pâte sablée. العجينة تاعكم عفوا ما تكونش ناشفة وما تكونش يعني طرية اللي تتلصق لي في اليدين، donc ديروها معتدلة. هذا ما كان. Bien sûr درتها في le papier film تاعي ودخلتها تريح لي ثاني هي 30 دقيقة، من بعد خدمت بها. هذا ما كان. Alors انا les pâtes تاعي كاع كيما داروا ندخلهم في الفريجيدير يريحوا لي نصف ساعة حتى لساعة. علاش؟ باش يعني كي نخرجهم نخرج هذيك la pâte تاعي ونديرها في le moule، يعني تقعد شاده روحها très très bien في le moule وتشد لي هذيك la forme تاع le moule، d'accord. Alors الا نتوما تاني تبغوا يعني بعد ما ديروها في ال moule تعاودوا تدخلوها في الفريجيدير تريح هذيك الربع ساعة، تعاودوا طيبوها يعني كيما تبغوا. Voilà، طيبتها نفس الطياب تاع les tartelettes، يعني هوتهم كاع تحت وشعلت عليهم من تحت. هذا ما كان، النار هادئة bien sûr. ثقبتهم كيما راكم تشوفوا وطابو في غرضهم. Voilà، alors هاد les barquettes اللي راكم تشوفوا فيهم هادو bon هادو les tartelettes، بصح اللي مفرمين هادوك c'est les barquettes. طيبتهم يعني نص طياب، يعني ما درتهمش حمرين كيما les barquettes كيما les tartelettes الاخرين. لانه هادوك غادي ندير لهم la farce ونعاود نطيبهم. Par contre, les tartelettes sucrées ندير لهم juste la farce وهذا مكان. Voilà, ان شاء الله تكون عجبتكم وصفه اليوم ومع السلامه.